شغلة واحدة مهمة، كل اللي تكلمت فيه راح يكون بالتعاون مع اللجنة الأولمبية الكويتية والاتحادات الرياضية الوطنية وكذلك مع الأندية الرياضية. لا يمكن يا أخوان بأن ما تم في المرحلة السابقة يمكن أن يستمر. وأنا أقول لك أول خطوة للإصلاح هو تغيير كل ما كان في السابق وفتح صفحة جديدة مع الجميع. ما زال هناك البعض يطعن فيك وفي أسرتك وباسمك وبشهادتك وبخبرتك، ما يطعن، ولكن قطار التغيير يجب أن يستمر. وأنا أقول لك إحنا ماشيين ولا راح نوقف. يوم من الأيام قالوا أنا أتشرف إني موجود في النادي العربي اليوم هنا، يوم من الأيام قالوا بين صقر الملة مع فلان ضد علان. جيت هني وجبت تلفزيون الكويت ولأول مرة تنقل الانتخابات بشكل شفاف كامل 100% قدام كل وسائل التواصل الاجتماعي وقدام الإعلان، ودرناها بكل حيادية. لأن عندما نأتي نقول أتينا للإصلاح، أتينا للإصلاح. لما نقول الرياضة للجميع، نعم الرياضة للجميع، من حق الجميع أن يكون موجود في الرياضة. لا تمنع فلان وتمنع علان على بالنا هذا يسلم على فلان وهذا يسلم على علان، ما راح نسمح فيها. وأنا أرد أكررها، بقول في النهاية أنا ما أعتب على أخوي أبو أحمد أبد، اتفق بأن نعم هناك خطوات عديدة قاعد نقوم فيها، ولكن كانت تحتاج صب الجانب الإعلامي عليها بشكل أكبر.